السلام عليكم، مرحبا بكم في مدرسة أمنيتي لتعليم السياقة. احنا رانا مع آدم. صباح الخير آدم، ça va وليدي؟ لاباس؟ بخير الحمد لله. آدم سبق لنا ودار لنا ال créneau وانا داخل السيارة. اليوم راهو bien، راك مجتهد آدم. اليوم راني رايحة نخليه وحده في السيارة، en même temps ندير لكم فيديو وتشوفوا السيارة من برا، تشوفوا الكراج تاعنا من برا هكذا. نبداو ادم وليدي، بسم الله على بركة الله. حنايا راهو جوز ال première تاعنا، دور ال volant تاعو، طلع l'embrayage تاعو بلا عقل بلا عقل، راه bien. يزيد شوية هنا، يقلب ال volant تاعو ويخرج. ايوا très bien، راح مباشرة استقامة حتى لل pic تاعنا. هنا حبس، هنا حبس، صح، قلب ال volant تاعو كامل، دار الاشارة للفوق، جوز ال marche arrière. راكم تشوفوا حنايا راهو يدو للور، ناكد لكم يبدا يجيب مع هذاك ال pic. c'est bon، نحبسو هنايا. يعاود ادم يغير الاتجاه تاعو، يخليها تمشي غير بالعقل بالعقل. très bien. هنا واش نديرو؟ يسقم ال volant تاعو زوج دورات ويجبد يدك. ادم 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 وليدي، ما تقلش. في اغلب الحالات يتقلوا ال volant تاعهم، يدهم يديروها هكذا. ال volant تاعنا الى تعوج هكذا يولي يخرج لنا ويغطي لنا هذاك اللمبوط. حنا واش نديرو؟ نديرو زوج دورات، وانا من احسن نقول لهم ارموها شوية لهيك باش دائما نغارديو هذيك الاستقامة تاعنا، نروحو غير بالعقل. très bien، ادم راهو خدم لنا الكراج هايل. très bien، c'est bon c'est bon، يعطيه الصحة. مدرسة أمنيتي ترحب بكم، وسلام عليكم، صحة سلام.